خلينا متفقين انك مهما خصصت وقت كبير للمذاكرة عمرك ما بتلحق تخلص المذاكرة اللي وراك كلها، لكن فرجة دايما عندها الحل. لو استخدمت النصائح اللي هنقولك عليها حالا هتذاكر في وقت اقل وبمجهود اقل، بل وكمان بنتائج احسن. تعال نعرف ازاي. خلينا الاول نعرفك على احسن طريقة لتضييع الوقت، الا وهي انك تعمل اي حاجة من غير خطة واضحة او خريطة مسار تتبعها. كذلك الحال مع المذاكرة برضو، ففكرة انك ترسم لنفسك تسلسل واضح للحاجات اللي هتذاكرها هو امر ضروري ولازم تعمله. هيخليك تخلص في وقت اقل كتير من اللي كنت هتحتاجه لما تذاكر بشكل عشوائي او غير منظم. مش فكرة كويسة ابدا انك تذاكر مادة واحدة بس لفترة طويلة. في دراسة عملها دكتور رورر في 2012 وجد فيها ان الطلبة بيستغرقوا وقت اكتر في المذاكرة لما يذاكروا مادة واحدة بس، وده لان المعلومات المتشابهة من نفس الموضوع بتسبب لخبطة وبتتطلب من المخ مجهود زائد لتفريقها. فالاحسن انك تذاكر جزء صغير من كل مادة من اللي عندك على مدار اليوم. حاول ما تعتمدش على مصدر واحد للمعلومات، يعني بدل ما تقعد تذاكر نفس الكتاب كذا مرة لحد ما تفهم، اكتفي بمرة واحدة بس، بعدها شوف فيديو تعليمي مثلا او دور في الانترنت. علميا كل ما زادت مصادر نفس المعلومة وتنوعت اشكالها كل ما عدد اكبر من خلايا المخ بيشتغل، وده معناه قدرة اسرع على الفهم والحفظ. طبعا كلنا عارفين انك مهما قعدت تذاكر جزء كبير من المعلومات هيتبخر من دماغك بعد ما تخلص بكام ساعة. اكيد كلنا جربنا ده. الحل هو مش انك تحاول تحفظ مرارا وتكرارا في نفس الوقت، بل بالعكس، حاول تحفظ مرة واحدة بس وكرر المحاولة تاني بعدها باسبوع مثلا، ومرة كمان بعد اسبوع تاني. في 2008 واحد اسمه دكتور سابدا اثبت ان دي افضل طريقة لحفظ الحاجات على المدى البعيد. في حالة انك وقعت في الفخ خلاص ومفيش وقت تعمل كده، شوف الفيديوهات دول على قناتنا اكيد هيساعدوك. طالما قررت تبدأ مذاكرة يبقى لازم ما تشغلش نفسك بأي حاجة تانية غير المذاكرة وبس. لما تعمل كذا حاجة في نفس الوقت هتحتاج وقت أكتر من اللي هتحتاجه لو عملت كل حاجة منهم لوحدها، وده لأن عقلك بيحتاج جهد عالي عشان يرجع يركز في الحاجة دي بعد ما تسيبها. فنقفل الموبايل ونركز في المذاكرة بقى. لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب للقناة علشان تشوف فيديوهاتنا الجديدة، وما تنساش تشوف حلقاتنا اللي فاتت.